3 صارت شبه مكتملة. والمدربين بانتظار أجمل صوت. فاضل لي 3. نيالك أنا 1. بالحلقة الأخيرة من تجارب الصوت. أنا ما رح روح بقى أصوات علي. أنا خلاص حبيبي. الإحساس ده. أنا اللي أنحني لك حبيبي، والله أنت من أحلى الأصوات اللي سمعتها على هذا المسرح. The Voice Kids، سبت بعد الأخبار على MTV.